إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار سجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وأن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله